اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم عاوتاني في فيديو جديد وفي بلاصة جديدة وديما في مراكش الحمراء، مدينتي، مدينة البهجه. مرحبا بكم. دابا حنا غنمشيو لواحد البلاصة اللي غزاله، اللي اي واحد جا لمراكش الا وكيجي ليها ويجي يزورها، اللي هي رائعه. بقاو معنا ما تمشيو فين، يلا. Alors كيف ما كتشوفوا معنا، اكيد انكم عرفتوا حنا فين كاينين. حنا كاينين في المناره، سهريج ديال المناره. بقاو معنا ما تمشيو فين، يلا. Alors اكيد انكم عرفتوا حنا فين كاينين، بالمناره. حنا كاينين في المناره، منارة مراكش اللي كتواجد في centre ديال مراكش، في طريق المطار المحاميد. الناس تاع مراكش راه عارفينها، وحتى الناس اللي ماشي ولاد مراكش راه عارفين المناره، واللي ما عارفش المنارة يجي يشوفها. راها حوض كبير مليء بالاسماك. كنجيو معنا خبيز كنلوحوه للحوت، واكيد قربوا معايا شويه. ومنها حتى الناس اللي كيبغيو يفوجوا هما وليداتهم كيجيو ديما، كتلقاو نهار السبت والحد كيكون عامر هنا، كيجيو رحلات، الناس كيجيو مع وليداتهم. كاينين الناس اللي كيغنيو الموسيقى، كنسمعوا الدقة المراكشيه، كنسمعوا بزاف ديال الاجواء اللي هي احتفاليه، وكيدوزوا نهار زوين مع وليداتهم. ومرحبا بكم. Alors الناس اللي غادي يجيو مراكش اكيد ضروري انكم خصكم تجيو وتزوروا المناره، ومرحبا بكم. كبيدات ديالي الزوينين الغزالين، حتى لهنا وكيسالي الفيديو ديالنا في المناره. نتمنى انه يكون عجبكم ولا يخطيكم عليا. ما تنساوش abonner للصفحه و j'aime، partage لهذا الفيديو. اللي عجبو الفيديو يبارطاجي باش اللي ما عمره ما جا المنارة يجي ليها ويتفرج. هنايا راه كما قلت لكم راه اجواء كتكون رائعة مع العائلات، وهنا حاليا راه كاينين بزاف ديال العائلات حدايا بوليداتهم اللي كيجيبوا الماكلة وكيضلوا هنا، وفي اجواء فيها الموسيقى، فيها الدقة، فيها الغيطه، فيها كلشي. وتبارك الله عليكم. نتمنى انكم اللي بغى يجي مراكش يجي للمناره ويتفرج فيها، ومرحبا بكم. ما تنساوش j'aime، partage و abonner للصفحه، وديما ماجدة ازناك officiel.